هذا واحد الحمار حاشاكم، كان هو واحد الجمل بغاو يقطعوا الواد. هي هذيك دابا دار عمي الجمل في الحمار، قال له انت انا غادي نجي، قال له القدام وانت اجي، قال له مورايا، حقاش قال له انا عاري شي شوية عليك وانت قصير، فهمتيني، باش نكالي عليك الصاد. قال له واخا. زاد هي هذيك الجمل القدام اخوتي، جا الحمار حاشاكم موراه وبقى غادي طراق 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 طراق، وصلوا بحال ما كان نص الواد. هو الحمار بانت له، فهمتيني، الزميمه ديال الجمل حمامره كتلمع وشهاها ودار الطراق، فهمتيني، وصمطولو. الجمل دار فيه، قال اش غدير؟ قال له عمي الحمار، قال له كنخبع، قال له الغيطه، قال له باش ما تبزكش. تحياتي خوتي للجمال. بعدو الغيطة. قال له بغيت نخبعها، قال له باش ما تبزكش. المهم message envoyé. المهم شحطها. هذا واحد خونا خوتي كان غادي بحال ما كان مسكين في الصحراء، وراك عارفين الصحراء خوتي ما كاين لا ما ولا حتى شي حاجة. جا عنده واحد خونا كيسبك، قال له اشريف اشريف، قال له عندك تما شي جريبه الماء؟ قال له ودي حنا كان كنصبناها، قال له كنشريناها بالفلوس، راه حنا ما عندنا لا ما لا والو هنا في هاد القنت هذا. قال له يلاه يلاه تمشي معايا لواحد البلاصة. المهم بقاو زايدين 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 زايدين، ما لقى لا ما ولا حتى شي حاجة. قال له فين هو هاد الماء؟ قال له شنو دير الشريف، انا ما نكذب عليك ما حتى شي حاجة. حني قال له وانا غادي يخرج لي واحد شوية ديال الماء وشرب مع راسك. قال له ساكن شمسية، قال له هادشي، قال له كتقول لي يلاه نمشيو للجهة اللي فيها الماء، عاص الله على بابك. تشافوا مرة اخرى ان شاء الله.